السلام عليكم متابعي قناة هل تعلم. إليكم اليوم 10 من أغرب وسائل الدفاع عند الحيوانات. في المرتبة 10 السحالية ذات القرن. لدى هذا النوع الفريد من السحالي أسلوب غريب في الدفاع عن النفس ومواجهة الخطر، فعندما يهاجمها أحد الضواري تقوم السحالية بإطلاق دفعة سريعة من الدم من عينها باتجاه المهاجم. تصوب السحالية الدم ذا المذاق السيء جدا نحو فم المهاجم، لكن حتى عندما لا يصل إلى الفم ينتشر في جسمه مصيبا إياه بالرعب، فيفر هاربا وتنجو السحالية بمساعدة ذلك السلاح الدموي. في المرتبة 9 السمكة الطائرة. تتميز بعض الكائنات بقدرتها على الطيران، وكما نعلم فالأسماك ليست من بينها باستثناء سمكة واحدة فقط، السمكة الطائرة. ما تفعله تلك السمكة الفريدة وإن لم يكن طيرانا بمعنى الكلمة، إلا أنه بالتأكيد أسلوب جدير بالتأمل والإعجاب. فعندما تطاردها سمكة مفترسة تحت الماء تتحرك بسرعة تصل إلى 60 كيلومترا في الساعة، وذلك التحرك السريع ليس سوى مقدمة لهروب استعراضي من نوع فريد. تقفز السمكة الطائرة إلى خارج الماء وتطير في الهواء بمساعدة زعانفها الشبيهة بالأجنحة، وتنتقل إلى مسافة تصل أحيانا إلى 200 متر، وذلك كفيل جدا بتضليل المفترس والنجاة من هجومه. لكن في بعض الأحيان تقع تلك الأسماك في قبضة الطيور المائية المترقبة في الأعلى. أطول مدة زمنية تم رصدها لسمكة تطير في الهواء كانت 45 ثانية، وقد تم تسجيلها في اليابان عام 2008. في المرتبة 8 طائر الشقراق الأوراسي. لدى صغار طائر الشقراق الأوراسي وسيلة دفاعية مقززة بعض الشيء، لكن الأهم أنها فعالة وكثيرا ما تسهم في نجاتهم. عندما يهاجم العش أحد الحيوانات المفترسة كالثعابين والطيور الجارحة ويحاول التهام الطيور الصغيرة، تقوم الطيور بالقيء على أجسادها، فيبدو منظرها مقززا جدا، وكذلك الرائحة، مما يدفع المفترس في الغالب إلى مغادرة المكان والبحث عن الطعام في مكان آخر. 7 الأوبوسوم. هو حيوان أمريكي شبيه بالسنجاب يمتاز بوسيلة دفاعية مضحكة، وأعتقد أن الكثير منكم يعرفونها مسبقا. فعندما يصير وجها لوجه مع أحد الحيوانات المفترسة يلجأ الأوبوسوم إلى مهاراته التمثيلية، فيخر إلى الأرض دون حراك متظاهرا بأنه ميت. ولأن أغلب الحيوانات المفترسة لا تفضل أكل الفرائس الميتة مسبقا، ينجو الأوبوسوم في غالب الأحيان. ما لا يعرفه البعض عن الأوبوسوم هو أن التظاهر بالموت هي الخطة باء وليست ألف. فعندما يكون الخصم ندا يحاول الأوبوسوم إخافته بإبراز أسنانه ومخالبه، وعندما لا ينجح الأمر ينتقل إلى الخطة التالية. المثير للدهشة بشأن حيلة التظاهر بالموت عند هذا الحيوان هو أنها ظاهرة لا إرادية، أي أنه يفقد الوعي تماما عندما يعجز عن الصمود أمام الخطر الذي يواجهه. 6 النمل الأبيض. عندما يصبح النمل الأبيض كبيرا في السن ويصير عبئا على المستعمرة وغير قادر على أداء دور حيوي فيها، يقوم بتهيئة نفسه للقيام بمهمة الدفاع عن الجميع ضد أي متطفل يهدد المستعمرة، حيث تبدأ بقع زرقاء بالظهور في منطقة الرقبة للنملة المسنة، مما يعني أنها أصبحت سامة. وعندما يهاجم أحد الحيوانات المستعمرة تتقدم النملة المسنة ليأكلها الحيوان المتطفل دون أن يعلم أنه قد ابتلع حبة دواء قاتلة. 5 الضفدع ذو الشعر. سمي هذا النوع من الضفادع بهذا الاسم على الرغم من أن جسمه لا يغطيه الشعر في الواقع، وإنما لأن الذكر منه يتميز ببنية شبيهة بالشعر، ويتواجد في مناطق وسط إفريقيا خصوصا في الكاميرون. عندما يتعرض هذا الضفدع لهجوم يقوم بكسر عظام أصابع أقدامه والتي تندفع خارج الجلد لتصير مخالب يستخدمها للدفاع عن نفسه. 4 الروبيان الملاكم. إنه روبيان فرس النبي الذي يجول في أعماق البحر باحثا عمن ينازله في جولة ملاكمة غير متكافئة. فلدى هذا المخلوق البحري العنيف قبضة قوية يمكنها تسديد لكمات خاطفة للخصم تجعل بقية الكائنات البحرية التي هي بنفس الحجم تحسب ألف حساب قبل قرار المواجهة. تصل سرعة اللكمة الخاطفة إلى 23 مترا في الثانية من وضعية السكون، حيث لا يحتاج الروبيان إلى تحريك جسمه لتسديدها، مما يجعلها مفاجئة جدا ومربكة للخصوم. وحتى عندما تخطئ القبضة الهدف فموجات الاصطدام التي تحدثها تربك الخصم وتدفعه للانسحاب. 3 السمندل الإسباني ذو الأضلاع. يسكن السمندل الإسباني المياه العذبة في مناطق من إسبانيا والبرتغال والمغرب، ويمتاز بأضلاعه الحادة التي يستخدمها كوسيلة دفاعية. فعندما يصبح السمندل في قبضة أحد الضواري يقوم بإبراز أضلاعه الحادة التي تخترق الجلد إلى الخارج، مغطاة بمادة التوكسين السامة التي تفرزها الغدد في الجلد.
تعتبر تلك المادة شديدة السمية، وقد تودي بحياة المهاجم إن قام بابتلاع السمندل، بينما ينجو السمندل ويغادر فم الحيوان المفترس دون أي ضرر. ثانياً، اللوريس البطيء. يتواجد حيوان اللوريس الكسلان في الغابات المطيرة بجنوب شرق آسيا، وهو من الحيوانات التي تنشط ليلاً. يبلغ طوله نحو 35 سنتيمتراً، ويتغذى على الحيوانات الصغيرة ونسغ الأشجار. يعد هذا الحيوان أكثر عرضة للحيوانات المفترسة بسبب حركته البطيئة، وكبقية الحيوانات الأخرى فلديه وسيلته الدفاعية الخاصة. تتواجد في مرفقي هذا الحيوان غدد تفرز السم، وعندما يشعر بالخطر يقوم بلعق السم ونشره على كامل الفرو الذي يغطي جسمه، مما يكسبه مذاقا سيئا. كما أن الإناث يقومن كذلك بلعق السم من أجسادهن وتفريقه على أجساد صغارهن عندما يغادرن المكان بحثا عن الطعام. في المرتبة الأولى، الوزغة. أن تتخلى عن أحد أعضاء الجسم للنجاة من الموت، فذلك يبدو منطقيا جدا، خصوصا إن كان ذلك الجزء سينمو من جديد. إنه بالضبط ما تفعله الوزغة عندما تهاجم، حيث تقوم بإطلاق ذيلها الذي يبدأ حركة عشوائية مستمرة لتشتيت المهاجم وإتاحة الفرصة للهرب من المكان. ذلك الأسلوب ينجح أحيانا، لكن عندما يكون المهاجم أحد البشر فبالتأكيد لن تنطلي عليه هذه الحيلة، خصوصا إن كان من متابعي قناة هل تعلم، أليس كذلك؟ إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة هل تعلم. سلام الله عليكم متابعي هل تعلم. إليكم اليوم 10 من أكثر الكائنات المميتة بغابات الأمازون. أولاً، أسماك البيرانا. رغم أن أسطورة أسماك البيرانا قد تضخمت قليلاً، إلا أن هذا النوع من الأسماك خطير للغاية، وترجع خطورته لأنه يأكل اللحم ويتنقل في مجموعات كبيرة. قد لا تكون سمكة واحدة من هذا النوع مخيفة لهذه الدرجة، إلا أن 20 أو 30 من هذا النوع قد يسفكون الكثير من الدماء. ثانياً، العنكبوت البرازيلي الجوال. يعد هذا العنكبوت الجوال واحدا من أكثر العناكب في العالم سمية، فسمها يسبب ألما بالغ الشدة، وإذا لم يتم علاجه قد يؤدي إلى الشلل. وقد سميت هذه العناكب بالجوال لأنها تقضي الليل في المشي على الأرض بحثا عن فرائسها. ثالثا، النملة الرصاصة. النمل الرصاص مثله مثل أسماك البيرانا في سبب خطورته، وهو كونه يتحرك في مجموعات كبيرة، لكنه حتى إذا كان وحيدا قد يسبب ألما شديدا من لدغته. هذه اللدغات تحمل القليل من السم، ولكن إذا تم لدغ الشخص بعدد كاف من النمل الرصاص قد يؤدي ذلك إلى موته. رابعا، الرضوفيات أو الحشرة السفاحة. تمتلك الحشرة السفاحة سما يستطيع إذابة فريستها بالكامل من الداخل إلى الخارج، وتكون معظم فرائسها بالطبع من الحشرات الأخرى، لكنها تستطيع إيذاء الإنسان إذا تمكنت من دس سمها فيه، وقد عرفت هذه الحشرات بنقلها للأمراض. السلام عليكم متابعي قناة هل تعلم. إليكم اليوم أكثر الحيوانات الآسيوية فتكا. في المرتبة العاشرة، تنين كومودو، أكبر سحلية في العالم. يعود أصله لجزيرة كومودو الإندونيسية التي يكنى باسمها. يصل طول هذا الزاحف إلى 3 أمتار، ويتراوح الوزن ما بين 70 إلى 115 كيلوغراما. السلاح الفتاك الذي تعتمد عليه في الصيد هو فمها المليء بالبكتيريا، حيث إنها تعض ضحيتها ثم تنتظر موتها ببطء بفعل إصابتها بتلوث جرثومي. لا يعرف عنها مهاجمة البشر، لكن سجلت حالات نادرة لذلك. أعراض التعرض لعضة منها تتضمن الإصابة بجلطات دموية والتهاب حاد قد يستدعي البتر ما لم تعالج الجروح بأسرع وقت ممكن. في المرتبة التاسعة، العقارب. تعتبر عقارب الغابات الآسيوية من أكثر الحيوانات عدائية وسمية في شمال آسيا. يصل طولها إلى 13 سنتيمترا تقريبا، ويمكن للدغاتها أن تسبب ألما شديدا لضحاياها، إضافة إلى شعور بعدم الراحة وتورم وأعراض أخرى قد تدوم لأيام. في المرتبة الثامنة، وحيد القرن الهندي. يهاجم وحيد القرن الهندي الذي يزن حوالي 4 أطنان أهدافه بكل ما أوتي من قوة، معتمدا على قرنه لتمزيقهم إربا. ورغم ثقل وزنه إلا أنه قادر على العدو بسرعة شديدة، وهو قادر على إخراج قطار عن سكته. من المؤسف أن الصيادين يصطادون هذا الحيوان للحصول